بسم الله الرحمن الرحيم. النهاردة ان شاء الله هنكمل المحاضرة التانية من جورنال انتري، اللي هي تسجيل، كيفية التسجيل في القيود اليومية بإذن الله. القيود اليومية دي معناها ان انا اي حاجة او ما يخص الشركة في يوميا انا بسجله في دفتر، اللي هو دفتر القيود اليومية اللي عندي. اي حاجة بشتريها، ببيعها، اي حاجة ديون عليا، اي مستلزمات بتحصل لي، المفروض ان انا بسجلها في الجورنال انتري، وهي القيود اليومية اللي عندي. خلينا نبدأ بأمثلة ان شاء الله عشان ان شاء الله هنا عندي اول مثال عندي اللي سبتمبر the first key hill decided to start up a new accounting firm by investing 25,000 كاش. معناها اللي انا فيه عندي الكي هيل ده استثمر قرر اللي هو يعمل استثمار بقيمته 25,000. يبقى بمجرد اللي انا اشوف كلمة انفستيجين اللي هو الاستثمار، معناها الكاش زاد عندي. يبقى والكاش اللي احنا قلنا اساسا الكاش ده معناه اللي هو ديبت بيزود الاسيدز، يبقى هو ادام الاسيدز زاد عندي يبقى معناها اللي هو دلوقتي ديبت عندي كمبيوتر اكويبمنت ويز افير فاليو بقيمة برضو كمبيوترات معدات كمبيوتر بقيمة 3000. يبقى انا اول حاجة عندي في الجنرال جورنال المفروض عندي الديت اللي انا بكتب سبتمبر، بكتب التاريخ اللي مكتوب عندي والاكونت اللي موجود عندي. احنا قلنا اول حاجه انفستيجن، قلنا هو معناها اللي بيزود الكاش، يبقى الكاش قيمته كام؟ 25,000، يبقى هيتحط في قيمه الديبت لانه بيزود الاسيد. وعندي اشتريت كمبيوتر اكويبمنت وهي برضو من ضمن الاسيدز، بتزود الاسيدز برضو معدات الكمبيوتر، يبقى احط كمبيوتر برضو من ضمن. يبقى الحاجتين دول اللي هو الكاش والكمبيوتر اكويبمنت من ضمن الاسيدز، يبقى هما هيتحطوا في الطرف اللي هو الديبت. طب مين عندي المفروض لازم دلوقتي الديبت يساوي الكريدت في الاكونت عندي؟ مين الكريدت الموجود عندي دلوقتي؟ استثمار هو الكابيتال عندي مين؟ هو صاحب الشركة ده او اللي هو قرر يفتح المشروع ده اللي هو الكي هيل. يبقى انا بكتب كي هيل اللي هو اسم الشخص ده اللي هو الكي هيل، وبكتب كابيتال جنبه. يبقى هو معناه اللي هو دلوقتي طب قيمة الكابيتال اللي موجودة عندي قرر استثمر كام، او الفلوس كلها الاجمالي بتاعتي هي الكريدت اللي هو 25,000 زائد 3000 اللي هم هيساووا عندي 28,000، وده قيمة الكريدت الموجود عندي. نلاحظ في الطرفين لو انا جمعت 25,000 زائد 3000 هو بيساوي 28,000 في قيمة الديبت، والكريدت عندي برضو بيساوي 28,000. يبقى انا دلوقتي الطرف ده متأكدة 100% للحالة دي او اول خطوة عندي دي دلوقتي صحيحة 100%. طبعا لو انا هعمل اكسبلينيشن للتجربة اللي انا عملتها، اللي انا هقول الاونر انفست، طبعا انفست كاش اند كمبيوتر اكويبمنت تو ستارت، طبعا عشان يبدأ المشروع عندي ذا بيزنس الموجود عندي. يبقى الاونر قرر اللي هو دلوقتي يستثمر كاش والكمبيوتر اكويبمنت عشان يستثمر الفلوس اللي عندي. تاني خطوة عندي بيقول لي سبتمبر برضو فريست كي هيل وينت اوت اند رينتد ان اوفيس سبيس ويز ا داون بيمنت اوف 1500 فور ذا فيرست 3 مانثs لمدة 3 شهور. انا عندي هنا عندي رينت دي معناها اي حاجة انا بأجرها، معناها المفروض اللي انا بدفع للراجل صاحب الشركة ده عشان استثمر او اعمل مساحة للاوفيس بتاع المكتب بتاعي ده، المفروض معناها اللي هي موجودة في الفيوتشرز في المستقبل الموجود عندي. طب هنا ويز اداون بيمنت انا دفعت، يبقى المفروض هو بيدفع، يبقى دام دفع يبقى معناها الكاش. طب انا دفعت كاش يبقى معناها الكاش اللي عندي، ومعناها اللي انا بقوله اهوت عندي هنا بيقول لك فور ذا فيرست 3 مانثs لاول 3 شهور، يبقى معناها اللي هي بريبايد مدفوعه الاجر. يبقى اي عشان اجر اي مكان من شخص المفروض انا بدفع له قيمه ايجار مقدما. يبقى انا اول حاجه عشان اجي اسجل عندي اول حاجه بقول سبتمبر ده برضو في الديت الموجود عندي، والاكونت تايتل المفروض مين الديبت ومين الكريدت. انا عندي هنا دفعت 3 شهور مقدما. البريبايد اي حاجه تندفع مقدما معناها اللي هي بتزيد، معناها اللي هي على طول ديبت. يبقى بريبايد رينت المفروض قيمته 1500. طب هنا عندي بيمنت انا دفعت 1500 يبقى معناها الكاش بتاعتي قلت، يبقى هتكون في الكريدت اللي هو 1500. والاحظ ان الطرفين يعتبر عندي متساويين. تاني حاله وثالث خطوه عندي موجوده عندي بيقول لي سبتمبر 2 تاني يوم في شهر سبتمبر هيل وينت اوت اند برشيز اشترى 1500 اوف اوفيس اكويبمنت. عندي في تاريخ 2 سبتمبر الهيل ده عامل اشترى دلوقتي بقيمة equipment
الاوفيس المكتب بتاعه بقيمة 1500. ادام بورشيز اشترى قيمتها كذا، عندي 8000 وفي اوفيس سبلايز اون كريدت، الاتنين على الكريدت. يبقى انا دلوقتي ادام كاتب لي كلمه كريدت دي معناها اكونت بيبل اي حاجه. يبقى انا دلوقتي اشترى معدات للمكتب بتاعه قيمتها 8000، وسبلايز برضو امدادات للاوفيس للمكتب بتاعه برضو كلهم قيمتهم برضو ب 800، كلهم دلوقتي اكونت بيبل. يبقى اكونت بيبل ادي الكريدت. طب الطرف الدائن الموجود عندي المفروض الديبت الموجود عندي هو طبعا عندي الاوفيس ايكويبمنت وعندي الاوفيس سبلايز، الاتنين دول طبعا اكتبهم الاثنين كل واحد بقيمته، اللي هو الاوفيس ايكويبمنت اللي هو 1500، والاوفيس سبلايز كل دول الحاجات دي كلها بتزود الاسيدز يبقى هتكون في الطرف الديبت يبقى 800. واكتب بقى الاكونت بيبل المفروض مجموع الاثنين هم دول، لان قيمتهم الاثنين مجموعهم الاثنين هم دول المفروض اللي انا مطالبه اللي انا سديتهم بعد ذلك اللي هو 2300. يبقى انا دلوقتي تيقنت اللي انا عند الطرف الديبت بيساوي الطرف الكريدت الاثنين بيساوي 23000 2300. يبقى المفروض دلوقتي الحالة الموجودة عندي صحيحة. طب تاني خطوة بيقول لي سبتمبر سكند 2 في سبتمبر هي البورشيز برضو ان 1 year insurance بوليسي باي بينج 1200 برضو بورشيز اشترى 1 year سنة انشورانس عندي تأمين. يبقى ادام انشورانس برضو يبقى معناه بريبايد، واحنا قلنا اي حاجة بريبايد انشورانس ادي تأمين او الايجار الاتنين دلوقتي دول معناهم بريبايد قلنا على طول بيكون في الديبت. وهنا دفعت بينج 1200، هنا عندي ادام دفعت يبقى معناها الكاش قل، يبقى معناها دلوقتي الاسيدز عندي قلت، يبقى معناها اللي هو هيكون في الديبت في الكريدت ادام قال لي يبقى يكون في الكريدت. يبقى انا اول حاجه الطرف الديبت اللي عندي اللي هو بريبيد انشورنس 1200 والكاش عندي هيبقى في الطرف الكريدت 1200. يبقى كده المعلومه صحيحه عندي. هنا سبتمبر 14 كيهل بيت هيز اسيستنس دفع اسيستنت ويجز دفع دلوقتي رواتب المساعدين اللي عنده اوف 1250 1250. هنا دلوقتي بيت معناها اللي الكاش قل، يبقى انا دلوقتي عرفت طرف الكريدت عندي اللي هو الكاش وده قيمته 1200 ودفع رواتب. الرواتب ديت طبعا طرف مين اللي هي عباره عن اكسبنس كلها مصاريف. يبقى المصاريف واحنا قلنا قبل كده الاكسبنس عباره عن ديبت، يبقى الديبت دلوقتي عندي اللي انا بسميه ويز اكسبنس اللي هو 1250 ودي الكاش لان انا قلت هو بيدفع 1200 يبقى الكاش عندي قل، يبقى هو برضو هيكون في الطرف الكريدت 1250. يبقى دي العمليه الديبت عندي بيساوي الكريدت، يبقى العمليه صحيحه. طب نيجي للخطوه اللي وراها بيقول لي سبتمبر 19 كلاينت بيت كيهل ادي عميل تاني دفع للكيهل 1200 فور وورك كومبليتد عشان الشغل بتاعه يكتمل. اول ما اشوف على طول work completed معناه اللي هو ريفينيو داخل لي. طب هنا بيد انا عندي هنا بيد كلاينت ادي مستثمر دفع للكيهل دفع ليا لشركتي انا، يبقى معناها الكاش زاد. يبقى انا ده ادام العميل ده يبقى انا بسجله عندي في القيد اللي عندي بسميه اكاونت ريسيفابل اللي هو عشان زود الكاش اللي موجود عندي زود الفلوس عندي، يبقى انا بسجله في الطرف الديبت اكنه اكاونت ريسيفابل هو 1200 لان احنا كنا قبل كده اصلا هو صاحب الشركه كان الكيهل. يبقى انا دلوقتي ده صاحب الشركه هو الكيهل هو اللي خد الفلوس من الكلاينت اللي هو العميل اللي موجود عندي. يبقى انا عندي دلوقتي عندي طرفين دلوقتي الديبت والكريدت حددتهم دلوقتي ادي العميل اسمه كلاينت يبقى انا بسجله دلوقتي اكاونت ريسيفبل. واول ما اشوف الورك كومبليتد معناها على طول اللي فيه ريفينيو داخل لي ادام انا اندفع لي فلوس يبقى المفروض هتعود على مين؟ هتعود على الايرادات، هتعود على الربح اللي موجود عندي الريفينيو. يبقى لما هسجل التاريخ طبعا سبتمبر 18 وادي دلوقتي ادي الكاش اللي موجود عندي اللي هو الاكاونت وادي الاكاونت ريفينيو. هنا اكاونت ريفينيو ادي 3000 ادي 3200 وادي الكريدت 3200. هنا في العملية التانية اللي موجودة عندي أنا عندي سبتمبر 19 a client was paid
كام؟ 1200 فور ورك كومبليتد. ادي العميل المستثمر بتاعي، المستثمر نفسه او العميل الموجود عندي هو بيلد دفع اصلا 1200 فور ورك كومبليتد، يبقى دفع لي انا فور ورك كومبليتد عشان اخلص الشغل بتاعه، عشان اخلص الشغل بتاعه 1200. يبقى طالما المستثمر او العميل هو اللي دفع لي فلوس، يبقى انا بسميه عندي دلوقتي اكاونت ريسيفبل، حاجه موجوده عندي المستثمرين. انا ليا حساب على المستثمرين دلوقتي اللي انا مطالب اللي انا اخلص لهم الورك بتاعه. هنا يبقى اكونت ريسيفبل طبعا زادت عندي، يبقى هي في الطرف الديبت. ودي قلنا اول ما اشوف على طول الورك كومبليتد يبقى معناها ريفينيو. يبقى لما اسجل ادي الديت، هسجل التاريخ بتاعتي سبتمبر 19، يبقى اكونت ريسيفبل ادي الديبت زاد. وادي الريفينيو نفس الكلام، او اكونت ريفينيو بيكون في الطرف الكريدت، يبقى على طول الاثنين زايدين. الاحظ حاجه على فكره يا جماعه من العمليه، اللي الطرف الديبت لو زاد يبقى الكريدت نفس الكلام، احنا قلنا الاثنين لازم يساوي بعض الاثنين. ادي الاكونت ريسيفبل وادي الريفينيو، طالما الريفينيو المفروض يساوي الطرف الكريدت بيساوي المدين عندي. طب انا عندي كان في العمليه اللي قبل كده اهوت كانت نفسها، الفرق بينها اللي كانت في الطرف في العمليه اللي هي يوم 18 كنت انا بقول الكاش هي اللي زادت عندي، لكن هنا دلوقتي لما الاكلاينت ده هو اللي دفع الفلوس كنت بخليه هنا دلوقتي اكونت ريسيفبل لانه دفع لي انا الفلوس. طب هنا سبتمبر يوم 30 بقى بيقول لك كي هيل ده بيد فور بورشيز اوف سبتمبر سكند، تاني يوم من سبتمبر. ادي دلوقتي الكي هيل اساسا دفع البورشيز قيمه المشتريات اللي عنده. احنا كنا قلنا في الخطوه 2 اللي هو يوم 2 سبتمبر كنت انا اشتريت اوفيس اكويبمنت واوفيس سبلايز واكويبمنت كلهم اون كريدت. طب انا دفعتهم دلوقتي، يبقى معناها الاكونت بيبل بتاعتي قلت. يبقى احنا قلنا قبل كده لما الاكونت بيبل تقل معناها هتكون على طول تتحول هي ديبت بعد ما كانت كريدت. يبقى انا دلوقتي الحاجات اللي كانت عليا دلوقتي او الخصوم اللي كانت عليا اللايبيلتي بتاعتي قلت، وقلنا لما اللايبيلتيز بتقل يبقى معناها دلوقتي اللي هي اتحولت لديبت. طب هنا بيد انا دفعتها، يبقى انا دفعت فلوس، دفعت من النقديه اللي موجوده عندي، يبقى الكاش اللي عندي قل. يبقى انا دلوقتي عرفت دلوقتي الطرف المدي او الديبت وعرفت الطرف الكريدت. يبقى انا لما اجي اسجل القيود اليوميه بتاعتي برضو هكتب التاريخ ادي الديت بتاعي اللي هو 30 سبتمبر، والاكونت الموجوده عندي طبعا قلنا خلاص الكاش ادام قل يبقى المفروض هيكون كريدت. احنا قلنا عشان امنع عن نفسي اللي انا الخبط اللي المفروض اللي انا بسجل الطرف الديبت الاول وبعد كده الكريدت. يبقى انا دلوقتي الاكونت بيبل قلنا دلوقتي هي قلت، الخصوم اللي عليا قل، ويبقى معناها دلوقتي هي اللي هتكون الديبت اللي موجوده عندي. يبقى اللي هم مجموع الاوفيس كوبمنت وادي السبلايز كوبمنت اللي هم كانوا 2300 وادي الكاش دلوقتي برضو نفس الكلام، يبقى الديبت دلوقتي في الحاله دي تساوي برضو الكريدت. طب عندي عمليه تانية برضو في يوم 30 سبتمبر كي هيل واز بايد باي ذا كاستمر اوف سبتمبر يوم 19 بتاع يوم 19 دفع للكاستمر اهوت للزبون اللي كان موجود عندي بتاع اللي كان في تاريخ كام يوم 19. احنا كنا بنقول في يوم 19 كان كلاينت العميل بتاعي اصلا هو دفع 1200 عشان الشغل يشتغل. طب انا دلوقتي انا خلصت الشغل اللي كان عليا، خلصت الشغل اهوت انا بايد دفعت له، يبقى معناها دلوقتي الكاش دلوقتي زاد عندي باي ذا كاستمر اهوت واز بايد دفعات بواسطه الكاستمر ده هو العميل اللي موجود عندي. يبقى الاكونت ريسيفبل دلوقتي بعد ما كانت زايده في التاريخ في يوم 19 دلوقتي هي هتتحول لمين تاني؟ هي هتقل في الفتره دي. الاكونت الالتزامات اللي كانت موجوده عليا قلت دلوقتي، اكونت ريسيفبل والاكونت دلوقتي الكاش زاد عندي. يبقى انا دلوقتي اما اجي اسجل نفس الكلام ادي التاريخ اللي هو سبتمبر 30 ادي الكاش دلوقتي يبقى اللي هو زاد عندي يبقى هو الديبت 1200 وادي الاكونت ريسيفبل برضو نفس الكلام لانه قل يبقى يتحول للكريدت اللي هو 1200 اللي كانوا مسجلين في يوم 19. بدلت العمليه فقط لا غير. طب هنا برضو عندي حاله تانية برضو سبتمبر 30 برضو كي هيل ويزدرو 500 ويزدرو. احنا قلنا ويزدرو هي بالظبط مثل دلوقتي ويزدرو بالظبط لايك اسيد بالظبط، زادت يبقى بيزيد الاسيد، قلت يبقى بيقل الاسيد. ادي 500 تو باي فور بيرسونال اكسبنسز لمصاريف شخصيه، هو خد 500 عشان يدفع مصاريف شخصيه. يبقى انا عندي حالتين ادي ويزدرو يبقى انا خدت من الكاش خدت 500 يبقى الكاش بتاعتي قلت. طب هنا ويزدرو بيرسونال اكسبنسز انا بسميها شخصيه هي يبقى ويزدرو باي اونر. طب ايه الاونر عندي دلوقتي كان مصاريفه هي اللي زادت دلوقتي، يبقى انا لما المصاريف بتاعت الويزدرو زادت ان هو لايك اسيد اللي هي بتكون ديبت يبقى الكي هيل دلوقتي ويزدرو زادت يبقى هي الديبت ال 500 وادي الكاش عندي ادام قلت يبقى بتساوي ال 500. واتمنى يا رب تكون